السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد على القناة. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم وانتم بخير وعلى خير، في احسن الظروف وفي صحة جيدة ان شاء الله. غنشارك معكم اخوتي اليوم هاد الخدمة هذه على طول البياسه، كيف ما وعدتكم في فيديو سابق انني غنشاركها معكم باللوينات. déjà حطيتها لكم بلون واحد، ودابا غادي نشاركها معكم باللوينات. كتجي زوينة وكتجي انيقه كيف ما كتشوفوا على الصورة. ممكن انكم تدخلوا فيها 4 الالوان حتى ل5 الالوان، ممكن انكم تدخلوا فيها غير 2 اللوينات، داكشي كيبقى على حسب الذوق ديال الكليانه. خدمة اللي كتجي زوينة وانيقه وسهلة، وممكن انكم تخدموها في نهار واحد. بالنسبة للاخوات اللي يطمحوا انهم هكايا يتعلموا الصنعة ولا يتعلموا هكايا الرانده، راها زوينة وسهلة. دغيا تطلع كيف ما كتشوفوا. انا خديت 3 اللوينات اللي موجودين هكا في الارضية ديال الثوب. خديت اللون ديال اللون اللي غالب، خديت معاه ال blanc cassé، وخديت معاه هذاك الخضير اللي خضر fluo زوين كيف ما كتشوفوا على الصورة خوتي. هذا الثوب ديال الخيط، كتجي فيه زوينة هاد الخدمة. وكيف ما قلت لكم فيديو سابق، ممكن انكم ديروها حتى على الثوب ديال الكاشمير ديال البرد، ديروها في المليفه، ديروها في الكريب، كتجي روعه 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 بشهادة الجميع. كاع الناس كيبغيوها وكاع الناس كيطلبوها ليا. بالنسبة هنايا للضرس اخوتي، درت فيها الضرس ديال البريوه اللي مطلوب جدا عند الكليانات ديالي، بريوه ديال واحد كيجي زوين وكيجي انيق وكيجي حلو كيف ما كتشوفوا خوتي على الصورة. ها نتومايا حتى هو درتو باللوينات وخدمت بنفس الطريقة ديال القدام، يعني درت هكايا 10 دريسات عاد باش كنبدل اللون، كتجي هكا انيقه وكتجي زوينة. كنتمنى انكم تشجعوني باللايكات ديالكم، partage مع حبابكم ومع صحابكم، وكنتمنى انكم تشجعوني مازال بالتعاليق اللي تكون زوينة ومحفزه. وكيف ما وعدتكم من قبل انني غنشارك معكم هذه باللوينات، غادي نشارك معكم بعض الاعمال اللي غادي نخدمها ان شاء الله في هذا الشهر ديال شعبان. وبالنسبة للاخوات اللي كيبغيو يتواصلوا معايا، راه كنحط لكم دائما الانستغرام ديالي في صندوق الوصف، مرحبا بالجميع. واي استفسار، اي حاجة بغيتو تسولوني عليها، مرحبا والف مرحبا، انا راهن الاشارة ديالكم. غادي نخليكم دابا مع التتمة ديال الفيديو، فرجه ممتعة، وما تنسونيش من البصيمه. الله يجازيكم بخير، شكرا لكم على حسن المتابعة، وشكرا لكم على الكلام الطيب اللي كتقولوه في حقي. ونتلاقاكم ان شاء الله في فيديو جديد ولا روتين جديد ان شاء الله باذن الله. مع السلامة، دمتم في رعاية الله وحفظه، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وانتم مع التتمة ديال الفيديو.